لأجلك يا فلسطين، لأجلك. علي الصوت، علي الصوت، علي خلي العالم يسمع. علي الصوت، علي الصوت، علي الصوت، علي خلي العالم يسمع. علي الصوت، علي الصوت وشدوا الهمة. غزة العزة فخر الأمة، غزاوي وما نخاف الموت. علي الصوت، غزاوي وما نخاف الموت. علي الصوت. الفنان أحمد عنتر مشارك في الدورة 22 مهرجان الأغنية التونسية بأغنية بعنوان علي الصوت. علي الصوت لأنه نطلبوا من الناس الكل باش يعليوا الصوت نتيجة الدمار اللي قاعدين نشوفوا فيه والموت والوجيعة اللي نحسوا فيها. نحبوا نعليوا الصوت، يزي ما سكتنا معناها، ويزي ما بكينا، ويزي ما تقهرنا، نحبوا نعليوا الصوت. هي أغنية علي الصوت كانت بمبادرة من الشاعر هشام اللملومي، كلمني قال لي أحمد معناها اش قولك، عندي كلمات نشاركوا بهم في المهرجان الأغنية. بعثت لي الكلام، عجبني، لحنته، بديت في التوزيع نتاعو. من بعد جات الفكرة باش نستعين بالمايسترو منير الغضاب في كتابه الكمانجات، والحمد لله معناها العمل نال معناها اعجاب لجنة الانتقاء، وان شاء الله ينال اعجاب الجمهور كذلك. علاقة الموسيقى بالمقاومه هي علاقة كبيرة وعلاقة جوهرية. نحن بالكلمة وبالغنايه وباللحن وبالمسرح وبالسينما نحاولوا نوعيوا ونوصلوا الحقيقة للناس اللي ما هيش فاهمتها. مهرجان الأغنية التونسية في دورته 22 من 14 إلى 16 مارس 2024 بمدينة الثقافة الشاذلي القريبي تونس. لأجلك يا فلسطين.